التعليقات. بما انه احنا في موسم ديال الشتاء والبرد وفصل الشتاء كيصطحبوه امراض الزكام والامراض ديال الجهاز التنفسي. ومهم يعني الناس تيكون ضربهم برد بزاف، كاين اللي كيكونوا كياخدوا الحقنه وكاين اللي ما كيبغيش ديك الحقنه، كيبقى يشرب غير دواء كل عام وصافي. فاول سيرو مشروب نقدر ننصحكم به هو بيلمو فلويد ديال الكبار. هاد بيلمو فلويد كاين الزرق ديال الاطفال وكاين الخضر ديال الكبار. بيلمو فلويد هو اول حل الا كنتي عندك دوك المخاطات اللي كيكونوا في الصدر عامر بالمخاطات، بيلمو فلويد غيخليك تخلص من هادوك المخاطات بالنسبه للناس اللي عندهم المخاطات. بالنسبه للناس اللي عندهم تغير في الصوت، بحة، عندهم صداع في الراس، عندهم الكحبة مصحوبة يعني الكحبة خفيفة ولكن مصحوبة بالسخانة ولا هاد الأعراض هادو، ممكن ياخدوا إيكاليبتين لوبرين. أما بالنسبة للناس اللي عندهم داك الكحبة اللي كتكون جافة ما عمرات بالمخاط وكتجيهم في كاع الاوقات وكتوحل ليهم وكيبقاو كحبوا بزاف، والماكله اللي كانت كيردوها يعني كيعانيو بزاف في الليل وفي النهار ما كينعسوش. ممكن انا تجيك هاد النوع الاعراض البرد تكحب بحال الضيقه، ولكن الا شربتي هادوك السيروات او المشروبات الاولين فكن متاكد انهم ما غاديش يعطيو نتيجه لانهم هذا السعال الجاف والمزعج. فكنصحكم ببوليري للكبار، المذاق ديالو حلو، ماشي بحال بولمو فلويد واوكاليبتوس، ولكن واعر، يعني دقه بطله، يعني انه غتسكت من كي غتشربو نهار واحد غتسكت وغتبقى متبعو تتشافى يعني باذن الله. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، شكرا على المشاهده والى اللقاء.